السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في فيديو جديد. معنا النهاردة عطل جديد متعلق بالمرش. اسمع كده. طبعا دي المكنة دي جاية المرش مش راضي يشتغل، بتدوس عليه بيديك طقة زي كده. دي الطقة اللي في المرش. تمام. الطقة دي طبعا جاية من لاجد المرش، والطقة دي بيكون ليها سببين. السبب الأول إما اللاجد بايظ بيدي معانا الطقة دي وما موصلش كهرباء، والسبب التاني ان المارش نفسه اللي بايظ واللاقط شغال، فبتدي معانا برضو نفس الطاقة، وبتكون الكهرباء هنا واصلة للمارش ولكن المارش مش شغال. طيب عشان انا احدد العطل سواء جاي من اللقاط ولا جاي من المارش هعمل ايه؟ هنيجي هنا الناحية التانية ناحية المارش وبلمضة الاختبار بتاعتنا دي. تمام. لمضة الاختبار، وهبدأ اوصل طرف الكابل بتاع المارش هنا بالشكل ده من غير ما افك حاجة، والطرف التاني هلمسه أرضي في أي حتة في جسم المكنة. هبدأ أدوس على أزرار المارش بالشكل ده. ألاقي اللمضة هنا بتنور معايا أهو، معنى كده إن الكهرباء واصلة للمارش، ولكن المارش نفسه هو اللي مش شغال في حاجة أهو بالشكل ده. كده اللقاط معايا شغال وسليم، مفيش فيه أي مشكلة. كده عندي المشكلة هنا فين؟ في اللاجط في المارش. هبدأ أفك المارش من هنا كده. هنا بعد ما طلعت المارش من المكنة هنبدأ نفك المسمارين بتوعه عشان نشوف ايه اللي بايظ فيه من جوه. المسمارين دول بيكونوا صليبة، مفك صليبة او مفك يا اما تفك بيهم. وفي بعض المارشات بتبص تلاقي المسمارين دول راس 7، تفكهم بلقمة 7 او لقمة 8. كل مارش بيبقى فيه نوع مسامير. اللي هنا دول معانا صليبة بمفك صليبة او مفك يا اما، هتبدأ تفكهم بالشكل ده اهو. بعد ما فكيتهم هتسحبهم. تمام. وهتبدأ بعد كده تسحب القاعدة بتاعت المارش هنا. طبعا هنا في رايش كتير في المارش وسوادة زي ما انتوا شايفين. تمام. هنفك نشوف. وهنا في وردة بتبقى تحت المبينة تحت، نخلي بالنا منها. نبدأ نسحب الجزء اللي فوق، هنلاقي هنا في رايش كتير، ونبص نلاقي الشربون هنا ايه متاكل معانا خالص، وهو اللي عامل الرايش ده كله اللي كان في المارش، وهو بسببه برضه ان المارش مش راضي يشتغل. ده كله رايش زي ما انتوا شايفين كده طالع من الشربون اهو. كل ده الرايش طالع من اثر تآكل الشربون، والشربون هنا عندنا متاكل خالص بالوضع ده زي ما انتوا كده شايفين اهو. وفي شربونة خالص ده، وفي شربون هنا معانا مقطوع خالص. هتبدأ تسحب القاعدة بتاعت الشربون اهو. هنبدأ نرفعها خالص. البرميل معانا والمغناطيسات كويسين سلام، مفيش فيهم اي مشكلة. كل المشكلة هنا معانا فين؟ في قاعدة الشربون، والشربون متاكلين خالص كده زي ما انت شايف. هتاخد برضو بصة، هنبص على المبينة هنا في وردة فوق برضو، تبقى في الجزء اللي فوق خلي بالك منها. وهنبص على اسلاك المبينة لو في سلاك متقطع ولا حاجة، ولكن هنا المبينة معانا سليمة مفيش فيها اي مشكلة. كل المشكلة اللي معانا هنا في المارش طقم الشربون ده هو متاكل زي ما انت شايف، وهو اللي مانع عن المارش انه يشتغل. هنبدأ نغسل كل الحاجات دي وننضفها، وبعد كده نرجع نقفل مع بعض. وهنا طبعا بعد ما غسلنا الاجزاء بتاعه المارش كويس، هنيجي على القطع النحاس دي اللي بيركب عليها الشربون، وهنبدأ نصنفرها عشان خاطر نشيل طبقة الريش اللي عليها عشان ما تعملش عازل. قطعة صنفر زي كده ناعمة، وهتبدأ تصنفر القطع النحاس دي اللي بيركب عليها الشربون، عشان خاطر الشربون يشتغل معاك على طول ما يعلقش معاك اهو. بالوضع ده كده هتصنفرها زي نظافة، وش نظافة كده، عشان خاطر تبين النحاسات اللي بيركب عليهم الشربون.
اهو كده بالوضع ده صنفرناها ونضفناها بالطريقة دي كده. هنجيب طبعا، هنيجي طبعا على الشربون القديم، هنبدأ نفك الصامولة العشرة اللي بتبقى ماسكة المسمار اللي هو بيوصل الكهرباء عشان خاطر نغيره. هنا عندنا بتكون في وردة مشروحة، وبعد كده وردة حديد عادية، وتحت الوردة الحديد دي هنا بتكون في وردة فيبر، ودي لازم تكون موجودة عشان خاطر دي بتعمل عازل بين جسم المارش وطرف الكهرباء. اهو هنطلع كده المسمار، وادي كده ايه الوردة الفيبر معانا. لازم الوردة دي تكون موجودة، والا المارش هيعمل معاك قفلة ومش هيشتغل. هنبدأ بقى نسحب المسمار اللي جوه ده. المسمار ده نخليه زي ما هو عشان خاطر هيركب تاني. وبعد كده نشيل ايه الشربونين دول. طبعا دول الشربونين بتوع الكهرباء، هنبدأ نشيلهم. وناخد بالنا هنا ان في قطعة جلد برضو من الداخل بيركب عليها الشربون. قطعة الجلد لازم تكون موجودة برضو، دي طبعا بتعمل عازل بين جسم الشربون، جسم المارش، والمسمار الخارجي اللي بيركب عليه طرف الكهرباء زي ما احنا شايفين. وفي جلد الايه، قطع جلد قطع البلاستيك اللي حوالين برضو ايه المغناطيسات دي لازم تكون موجودة. وده طبعا طقم الشربون الجديد اهو. هنبدأ نفتح بالشكل ده هو. وهنا الشربون بيجي او الطقم هنا بيجي مفكفك، بتبدأ انت تجمعه على المكنة على بعض. طبعا شربونين بيبقوا شربونين الارض بيبقوا راكمين على القاعدة نفسها، والشربونين الكهرباء بيجوا في قطعة الحديد اللي احنا ايه لسه فكينا دي كده هي. والسوست اللي هما بيبقوا على الشربون بيجوا لوحدهم. بتبدأ انت تجمع القطعة دي على المرش. هنيجي هنا اول حاجة هنبدأ نركب الشربون بتاع الكهرباء او الشربونين بتاع الكهرباء. هنحط القطع البلاستيك دي وراه بالشكل ده اهو، وهنبدأ تنزلها مكانها. اهم حاجة تخليها وسط البلاستيكات اللي هم في الداير دول عشان خاطر تبقى عملت عازل بين جسم المارش والشربونين الكهرباء، ان القطعة دي بيبقى واصل فيها كهرباء ساعة ما انت بتدوس على المارش. بعد كده هتبدأ تركب المسمار بتاعك بالشكل ده. وبعد كده هنيجي نحط الوردة الفبر. ما ننساش الوردة دي يا جماعة لابد تكون موجودة. وبعد كده الوردة الحديد. وبعد كده هنحط الوردة المشروحة. وبعد كده نربط الصامولة عليها. جرط عليها كده بالمفتاح، مفتاح 10 كده. انا ركبت الجزء الاول من الشربون. هبدأ اركب القاعدة بتاعة الشربون. هنا في فتحتين على الجناب هنا اهو زي ما انت كده شايف. الفتحتين دول بينزل فيهم السلك بتاع الشربونات بتوع الكهرباء بالشكل ده اهو. تمام. وفي هنا برضو زومبا كده في القاعدة، وهتلاقي ليها مكان هنا في البرميل بتاع المارش تظبط الاتنين دول مع بعض اهي. الزومبا دي هنا اهي في القاعدة تظبط الاتنين دول مع بعض، وتخلي السلك وسط الفتحتين اللي احنا قلنا عليهم دول سلك الشربونات، وتبدأ تنزل القاعدة بالشكل ده اهو. بعد ما ركبته بالشكل ده، عندي طريقتين لتركيب الشربونات. طريقة ان انا بركب، الطريقة الاولى بركب كده بالشكل ده تمام. وبعد كده بركب السوست بتوعي الصغيرين اللي هم جايين ورا الشربون اللي هم بالشكل ده بعد ما اركب المبينة. الطريقة التانية ان انا بركب السوست دي الاول، وبعد كده بركب الشربونات وبسند السوست دي بمسمار او عدة كبريت من ورا لحد ما اركب الشربون، وبعد كده بشيله. ولكن الطريقة دي طبعا ايه اسهل، كنت تركب الشربونات بالشكل ده. طبعا دول الشربونين اللي قصاد بعض اللي هم الصفر بتوع الارضي، والاتنين التانيين بتوع الكهرباء بيبقوا قصاد بعض بالشكل ده هو كده.
اهو كده ركبوا مكانهم بالشكل ده بالطريقة دي. بعد كده هبدأ انزل بالمبينة. طبعا المبينة بيكون فيها وردتين، وردة كبيرة فوق ووردة صغيرة تبقى تحت. هبدأ انزلها بالشكل ده اهو. هدوس على الشربونات اللي جوه عشان خاطر المبينة تنزل معايا. تمام كده نزلت معايا المبينة. هاجي اركب الجزء اللي تحت، اديله سنة شحم بسيطة بالشكل ده اهو، بحيث تسهل معايا لفة المبينة. طبعا مننساش الوردة كده اهو. وهركب، ركبت انا كده بالشكل ده. هيتبقى معايا السوست. هبدأ اركب السوستة بالشكل ده اهو. خلي بالك ليهم اتجاه في تركيبهم، شايف كده اهو. خد بالك تنزل كده اهو، الفتحة اللي في النص دي اهو كده. وببدأ بالبنسة او بيدي واروح لافف اهو بالشكل ده. كده نزلت السوستة مكانها تمام. هاجي على السوستة التانية بنفس الوضع ده اهو، في الفتحة اللي في النص دي في السوستة اهي، الفتحة دي كده اهو. هبدأ اركبها هنا بالشكل ده اهو كده اهو. كده ركبت معايا بالشكل ده. وهبدأ اروح لففها تمام على الشربون بالشكل ده عشان خاطر تضغط على الشربون. ركبت انا بالشكل ده وخلاص قفلت السوست تمام. هبدأ ايه ادي سنة شحم هنا على الجلبة دي برضو، حتة بسيطة بس كده تسهل معايا ايه لفة الجلبة، ما كترش، حاجة بسيطة خالص كده. وبعد كده هبدأ انزل بالجزء الاخير من المارش بالشكل ده هو. وهبدأ ايه اظبط القواعد على بعض بالشكل ده هو. هخلي ايه كده اهو قفل المارش معايا. هخليه بالشكل ده هو، خلي المسمار ده لفوق سنة، ودول هظبطهم يعني اهو بالظبط زي ما يكون كده راكب على المكنة اهو. وهظبط المسمارين دول قصاد بعض وهبدأ اربط مساميره. طبعا في مارش تلاقي فيه علامة هنا على الجناب بتظبط عليها. كده بعد ما قفلنا المارش اهو بالشكل ده وربطنا الكابل بتاعه من الجانب التاني، هنبدأ نجربه مع بعض ونشوفه اشتغل ولا لا. كده المارش اشتغل معانا اهو بالشكل ده والمكنة دارت. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.